إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه وصفاته أن يجعل هذا المجلس من مجالس ذكره وحمده وشكره، كما أسأله جل وعلا أن يوفقنا جميعا للعلم النافع والعمل الصالح الخالص لوجهه جل وعلا. ثم ينعقد هذا المجلس في 21 من شهر شوال سنة 38 و400 وألف من الهجرة النبوية الشريفة على صاحبها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الصلاة والسلام، وذلك في جامع الشمال في الدورة العلمية دورة السراج في هذا الموضوع الذي سماه الإخوة بتكوين الملكة الأصولية، أي في علم أصول الفقه. وهذا الموضوع كما ترون في اسمه وفي متضمنه يعد من الموضوعات التي يحسن لطالب العلم أن يكون له فيها عناية من جهة بناء الملكة العلمية في جملة علوم الشريعة، ولكن بعض العلوم اتصالها بهذا المعنى أكثر من غيرها كما سيتبين إن شاء الله. وسيكون هذا اللقاء وكذلك اللقاء الذي يتبعه بعد صلاة العصر إن شاء الله على طريقة ذكر مقدمات في هذا الموضوع الذي ليس له نظام ينتهي به. الموضوع ليس له نظام معين كمسائل محددة بحيث نقول أخذنا جميع المسائل أو نصف المسائل، وإنما هو مقدمات متى ما حصل التصور الصحيح لها وصار هذا التصور ملاقيا لمحل مناسب في مدارك طالب العلم، وصار بعد ذلك عناية من جهة التحصيل. إذا اجتمعت هذه الأوجه الثلاثة بقدر مناسب، وإنما يقال بقدر مناسب لأنه لا يتصور الاجتماع المطلق فيها، كما أنه لا يتصور الانتفاع المطلق فيها، فهي لا تدور بين الوجود والعدم، وإنما هي أمر وجودي محض ولكنه على مراتب ويتفاضل الناس فيه، وهذا التفاضل قدر منه مقدور للمكلفين وقدر منه ليس مقدورا لهم، وإنما يحاول في القدر المقدور من جهة الاكتساب، وفي القدر غير المقدور يحاول فيه من جهة التوفيق. وإن كان التوفيق متطلبا في المضامين، لكن إنما يشار إلى أن منه ما ليس مقدورا كما سيأتي توضيحه وبيانه. نأتي على هذا الموضوع على صورة مقدمات. المقدمة الأولى في نظام هذا الموضوع تتعلق بالملكة من حيث هي اسم مفرد. هذا الاسم ليس من الأسماء الشائعة في الاصطلاح العلمي، وإن كان مستعملا لدى جملة من أهل العلم والنظر، وكذلك هو اسم له دلالته المناسبة لهذا الموضوع من حيث اللغة.
يقصد به في هذا المقام اختصاص في مدرك العقل والنفس، فمن كان عنده قدر مناسب من الاختصاص في مدرك العقل والنفس سمي هذا الاختصاص في مدرك العقل والنفس سمي ملكة. وذلكم أن الله سبحانه وتعالى وهو رب العالمين جل وعلا لما خلق الخلق جعل لجملة من خلقه من المدارك المميزة لهم عن غيرهم، كما هو في شأن الملائكة عباد الله المكرمين الذين يسبحون الليل والنهار لا يفترون. ولما خلق الله سبحانه وتعالى بني آدم جعل بني آدم على قدر من الكرامة في هذا الشأن، فجعل لبني آدم من المدارك المميزة عن جملة من خلق الله، وصاروا محلا للتكليف والنبوات والرسالات التي الله سبحانه وتعالى بها الرسل وبعث بها الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. وهذا الاختصاص هو في امتياز بني آدم بالعقول وكذلك النفوس، فجعل الله العقل البشري أو عقل بني آدم ونفوسهم مناسبة للتشريع الذي أنزله الله وبعث به أنبياءه ورسله عليهم الصلاة والسلام. ولذلك اتفق العلماء وقضت الشريعة قضاء صريحا بأن من ليس عاقلا من بني آدم لا يعد مكلفا، اتفقوا على أن المجنون ليس من المكلفين، وإن كانت تتعلق به الأهلية في أحد مقاميها وهي ما يسمى بأهلية الوجوب، فهذا مقام آخر فهو يملك ويرث ويورث إلى غير ذلك. التكليف لا يعد المجنون مكلفا. وكذلك قبل استتمام هذا العقل وانتظام مداركه لا يعد الإنسان مكلفا، ولهذا فإن الشريعة لا تكلف الصبي حتى لو كان مميزا من حيث الجملة لا يعد مكلفا حتى يتحقق انتظام هذا المدرك فيه. وكذلك النفوس التي تتعلق بها الأعمال المناسبة لها من المحبة والرجاء والإنابة ونحو ذلك، هذه تتعلق بالنفس البشرية. فمدرك العقل يتعلق به مقامات من حيث التصورات والقياسات، وجوهر النفس البشرية يتعلق به مقامات. وجعل الله سبحانه وتعالى مدرك العقل أكثر انتظاما من طبيعة النفس، ولهذا لم يذكر العقل في القرآن أوجها متناقضة أو أوجها مضطربة أو نحو ذلك، بخلاف النفس فإنها سميت في القرآن بصفات يدل ذلك على أن أحوالها قابلة للتغير والتنازع وما إلى ذلك، فذكرت النفس المطمئنة واللوامة والأمارة بالسوء إلى نحو ذلك مما جاء في كتاب الله سبحانه وتعالى أو جاء به حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وهذا التصور الكلي لمدرك العقل البشري والنفس البشرية هذا ضروري لجملة المكلفين وليس لأصحاب العلم خاصة. ولهذا قيل الملكة التي تضاف لعلم ما أو لجملة العلم قيل هي اختصاص في العقل، بمعنى أنها قدر مختص وليست هي جملة العقل. ولهذا ليس كل عاقل يكون ليس
عاقل يكون ذا ملكة، وإنما هي اختصاص في العقل، إنما العقل يشترك فيه جميع العقلاء، وكذلك النفس. وهذا المعنى الكلي لا يتوهم أنه معنى غريب على الشريعة، أو أنه من تراتيب الفلسفة، أو أنه من كلام المتكلمين، أو أنه من كلام النظام المتكلمين. أنتم ترون في بعض الرسل عليهم الصلاة والسلام أن الرسل بعثوا لتصحيح المدارك العقلية التي عند بني آدم، ولتزكية النفوس، بمعنى تصحيح التصورات وبيان التصورات الصحيحة المناسبة للفطرة ولنظام العقل الصحيح، وتزكية النفوس. ولذلك ذكرت التزكية في أخص مقامات بعث النبوات أو بعث الأنبياء ومجيء النبوات من عند الله سبحانه وتعالى. وانظر مثلا في قول الله جل ذكره في قصة إبراهيم عليه الصلاة والسلام وهو يرفع القواعد من البيت. قال الله جل وعلا: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ثم جاءت الدعوة وبين في الدعوة المقصود منها، وهذه طريقة القرآن، أن التشريع أو الخبر تذكر مقاصده. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك، هذا البيان، ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. فتجد أن التعليم وأن التزكية والتعليم مقام مختص بمدرك العقل، والتزكية مقام مختص بجوهر النفس. ولهذا جاء بالشريعة العقائد والتصورات، وجاء فيها العقائد المختصة بأعمال القلوب، وبين هذا وهذا اتصال ضروري، فلا يتصور أن ما يكون في هذا أي في العقل يكون منفكا عن النفس أو ما يقابل ذلك، بل بينهما من التلازم والاتصال ما هو مستقر في الشريعة. ولذلك فهم أو عرف بعبارة أصدق أئمة السلف رحمهم الله حقيقة الإيمان الذي بعث الله به الرسل والأنبياء عليهم الصلاة والسلام، لما قالوا إن الإيمان قول وعمل، وأنه قول باللسان وقول بالقلب وعمل بالقلب وعمل بالجوارح. ولهذا جاءت الجملة التي عبر بها جماهير السلف تقول الإيمان قول وعمل، وجملة منهم يقولون كالشافعي قول باللسان واعتقاد بالقلب وعمل بالجوارح، وقيل غير ذلك. وبعضهم يشير إلى مقام الاختصاص في التزكية، وعمود هذا الاختصاص وعماده الإخلاص لله جل وعلا. ولهذا سهل بن عبد الله التستري لما كان على عناية بمسائل السلوك، وتعلمون أنه نسب للتصوف وما إلى ذلك، وإن كانت مثل هذه النسب لمتقدم العباد قد لا تكون من إنشائهم بل من إنشاء الصوفية من بعدهم، ولكن المقصود أن سهلا رحمه الله قال الإيمان قول وعمل ونية، قول وعمل ونية، وبعضهم يقول واتباع للسنة. وجميع هذه الجمل كما نعلم هي جمل متفقة في مقصودها. المقصود هنا أن الإيمان بإجماع السلف قول وعمل،
أن بين هذا وهذا من التلازم ما لا يمكن أن يفك أحد الركنين عن الآخر، ولهذا لا بد في تحقيق الإيمان من هذه الجملة الجامعة أنه قول وعمل، بخلاف من ضعف تصوره لحقيقة الإيمان الذي بعث به الرسل فجعلوا الإيمان هو التصديق أو ما إلى ذلك من المقالات التي قال بها من قال من المتكلمين، وبخاصة من المرجئة الذين قابلوا قول المعتزلة وقول الخوارج في هذا. فجملة الإيمان التي بعث الله بها الرسل اتفق عليها السلف تدل على أن هذا المدرك الذي هو العقل وهذا الجوهر هو المحل المناسب، وعنه ما تتحرك الطبيعة البشرية وتوجد الأفعال البشرية وتوجد المقاصد وتوجد التصرفات إلى آخره. ولذلك لا بد للمسلم بعامة ولطالب العلم بخاصة من صيانة هذا المدرك ومن صيانة هذا الجوهر، فإن كل ما ينشأ من الأقوال والأعمال والتصرفات هي متصلة اتصالا ضروريا من جهة الخلق والتكوين بالعقل وبإيش؟ وبالنفس. وإذا صدق الإنسان من جهة العلم ومن جهة الإرادة، إذا صدق الإنسان من جهة العلم بذلا وعناية ومن جهة الإرادة في صيانة مدرك عقله وفي صيانة جوهر نفسه أصاب الفلاح باتباع ما أنزل الله سبحانه وتعالى على رسله عليهم الصلاة والسلام، وهو الدين الذي ختم الله به النبوات، وهو ما بعث به نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم. ولهذا ذكر المخالفون لدينه بأنهم مفارقون لمقام العقل الصحيح، وذكر الله في خبرهم في القرآن أنهم كما جانبوا الاستجابة للنبي صلى الله عليه وسلم فقد جانبوا مقام العقل، ولكن هذا لا يتبين لهم أو لكثير منهم أو لا يقر به جملة منهم إلا عند الموافاة، عند الموافاة، كما قال الله جل وعلا: وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فصار هنا ما يدلك على أن بين العقل وبين الشرع أن بينهما الاتصال الصحيح وليس التضاد. ولا يتوهم أن الله سبحانه وتعالى جعل العقل مناقضا للشرع، كيف يكون ذلك وهو محل التكليف؟ والخطأ في مقام العقل يقع على مقامات سنأتي إليها إن شاء الله في عرض هذه المقدمة. إنما المقصود أن صيانة مدرك العقل وحفظ جوهر النفس هذا من أمر الله لعباده سبحانه وتعالى، وهو محل طلب من جملة المكلفين ومن طالب العلم بخاصة. فإذا عني به طالب العلم ترقى من الحالة العامة التي يشارك فيها جملة المكلفين، أو بعبارة أصدق يشاركه فيها فضلاء المكلفين، إلى الحالة التي تناسب مقام أصحاب العلم الذين أثنى الله عليهم في كتابه. فإن الناس جملة الناس مع هذه أو مع هذا المدرك ومع هذا الجوهر على 3 أقسام. منهم من دخل عليه من الفساد ما دخل في مدارك عقله أو جوهر نفسه، ومستقل ومستكثر، وربما غلب عليه الفساد حتى أفسد عقله
بكفره بالله وتكذيبه المرسلين، أو أفسد جوهر نفسه بفساد خلقه وفساد طبعه وما إلى ذلك. وقد يكون دخل عليه قدر من الخطأ والسقط في مدرك العقل أو النفس، كحال أهل البدع الذين اضطربت أحوالهم في هذه المدارك، فهذا قسم من الناس. القسم الثاني وهو حال جملة المسلمين القاصدين إلى كتاب ربهم وسنة نبيهم عليه الصلاة والسلام، وحالهم حال فاضلة وإن كانت ليست مستتمة، وهم على جملة حال بني آدم التي ذكرها الرسول عليه الصلاة والسلام بقوله: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. فيعرض لهم ما يعلم، ولكنهم ليسوا على حال من فساد التصورات أو اضطراب جوهر النفس عندهم، وإنما تحصل لهم أحوال من الخطيئة والخطأ والمعصية تكثر مراجعتهم فيها وينيبون إلى ربهم، فهذه حال باطلة وأصحابها متفاضلون، وتفاضلهم مذكور في كتاب الله في كثير من سور القرآن، كما في سورة التوبة مثلا، إن الله ذكر فيها المنافقين النفاق الأكبر، ثم ذكر أحوال العصاة على أحوال متنوعة، وآخرون مرجون لأمر الله، وفي قوله: وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا. وفي مقام هذه الآيات هي في هؤلاء، وهي مذكورة في ضمن سياق قول الله جل وعلا: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. وإن كان السابق بالخيرات ليس في هذا القسم الثاني، ولذلك قيل إن هذه الآية متضمنة في القسم، تتضمن القسم الأول ولكنها ليست خاصة به. القسم الثالث وهم أهل الاصطفاء، وهم الذين ذكرهم الله في سورة التوبة بقوله: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. فهؤلاء الذين سلمت تصوراتهم، وهم أصحاب العلم وأصحاب اليقين وأصحاب التصديق وأصحاب المعرفة بالله حق معرفته، وهم أصحاب محبة الله وخوفه ورجائه والإنابة إليه، وهم أصحاب العدل وأصحاب القسط مع الخلق إلى غير ذلك من صفاتهم. وعنوانهم في هذه الأمة هم الصحابة رضي الله عنهم، كما في هذه الآية في سورة التوبة. وهم السابقون بالخيرات في قوله: ومنهم سابق بالخيرات. فهذه الحال الثالثة أو القسم الثالث هو الحال التي يترقى فيها. فالمكلف في الأصل على الحال الثانية من حيث الفطرة، وبعث الله الرسل ونزلت الكتب من عند الله ليترقى الإنسان من حال الفطرة الكلي، وهي حال فاضلة في جملتها، لكنها حال مجملة للمكلف، حال مجملة للمكلف، وإلا هي حال فاضلة لأنها حال خير وحال إقرار بحق الله سبحانه. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى. وفي قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم كما في الصحيحين وغيرهما: كل مولود يولد على الفطرة. فهذه الفطرة الفاضلة هي نعمة من الله على بني آدم. ابتدأ الله سبحانه وتعالى خلق بني
آدم بنعمه منذ خلقه، وهو المنعم عليهم جل وعلا، وجعل له مدرك العقل وجوهر النفس، وجعل الفطرة هي المحرك الأول له. ولهذا من ينحرف عنها إما انحرافا كليا أو جزئيا فهو إنما خرج عن هذه النعمة، إما خروجا مطلقا أو خروجا مقيدا. إذا تصور هذا المعنى فالملكة من حيث العلم هي اختصاص علمي، هي اختصاص في مدرك العقل، وهي اختصاص في جوهر النفس، بحيث يترقى الإنسان بهذه الملكة إلى الحال الفاضلة التي تحقق التصديق وتحقق المعرفة بالله وتحقق العبودية على وجهها الصحيح. لأن الإسلام كما نعلم ليس مجرد حركة، بل لا يوجد في الإسلام حركة محضة، لا يوجد في الشريعة وفي الإسلام وفي شعائره لا يوجد به في التعبد الحركة المحضة. والصلاة مثلا فيها حركة بركوع وسجود وغير ذلك، وكذلك الطواف بالبيت، لكنه ليس حركة محضة، فإن الصلاة لا بد فيها من الإيمان والإخلاص والمعاني القلبية المتصلة بها، وكذلك الطواف بالبيت إلى آخره. ولهذا توهم من توهم من النظار الذين قالوا كيف تكون الحركة إيمانا، كيف تكون الحركة إيمانا، فأخرج الأعمال عن مسمى الإيمان. هذا وهم عقلي قبل أن يكون وهما شرعيا، لأنه لا يوجد في الشريعة الحركة المحضة. ولهذا لو أن شخصا يبحث عن شخص بين الطائفين عن طفل فقده لم يقصد بذلك طوافا، فإن هذا لا يعتبر طائفا. ولو كان عليه ركن في حج أو عمرة أي ما أتى بركن الطواف لا يقال قد أتم ركنه، أليس كذلك؟ بل ولا حتى فعل المستحب من الطواف المشروع إلا بنيته، إلا بنيته. وهذا يقصد به أنه لا توجد الحركة المحضة. إذا تصور هذا فإن هذا الاختصاص بالترقي في مدرك العقل ومدرك النفس قد أدركه السالفون من الأمم، ولما ظهر ما يعرف في التاريخ بالفلسفات، وهذه الفلسفات هي محاولات للبشر ولا سيما الفلسفات المتعلقة بالإلهيات، لأن ثمة فلسفات في الأمور البشرية المحضة هذه مختلفة الحال. لكن لما ظهرت الفلسفات واتصل كثير منها بمسائل المعرفة بحقيقة العالم ووجوده وموجده وغير ذلك، وظهرت المدارس التي تتحدث عن هذا في الأمم في اليونان وغيرهم، وترجم ما ترجم منها كما نعلم. لما جاءت الترجمة في أواخر الدولة الأموية وفي الدولة العباسية ولا سيما في أوائلها ووسطها، وبخاصة في أيام هارون الرشيد وأبنائه، فإنه في دولتهم كثرت الترجمة، وأخص ذلك في دولة المأمون من بني العباس بن هارون الرشيد. المقصود أن مثل هذا النوع من الفلسفات كفلسفة سقراط وأفلاطون وأرسطو قاديس والفلسفات الروحانية التي كانت عند الفرس وعند الهنود وما إلى ذلك، وترجم ما ترجم منها ونقل ما نقل منها، وتؤثرت بعض المدارس بقدر منها تأثرا وليس نقلا، وبسببها ظهر في تاريخ المسلمين العلم الذي عرف باسم علم الكلام. فإن هذا العلم لولا الترجمة
ولولا الفلسفة لما ظهر هذا العلم، لأنه علم ليس فلسفة محضة ولكنه مولد من الفلسفة، مولد من الفلسفة، وهي جوهر فيه ليست اصطلاحا فيه كما يقول وهو حامد الغزالي رحمه الله، ليست اصطلاحا فيه، لأن بعض فضلاء الفقهاء المتكلمين الذين هم على مذاهب الفقهاء ولهم عناية بالاتباع للسنة لكنهم اشتغلوا بعلم الكلام، لما رأوا أئمة السنة المتقدمين وبخاصة الأئمة الذين ينتسبون لهم كأبي حامد فإنه ينتسب للشافعي، والشافعي له ذنب مشهور بعلم الكلام، قال أبو حامد وأمثاله في الجواب عن هذا التمانع بين ذم إمام بعلم الكلام واشتغالهم به، قالوا إنما ذمه لما فيه من الألفاظ المحدثة التي كان السلف يتقونها، وهذا ليس محكما، يعني جواب أبي حامد رحمه الله. صحيح أن الألفاظ المحدثة لها وجه من المراجعة، ولكن السلف ذموا علم الكلام لما يتضمنه هذا العلم من مسائل المعاني أكثر مما يتعلق بمسائل الألفاظ والاصطلاح. المقصود هنا حتى يتبين لك أثر هذا المعنى في العقل والنفس أن تلك الفلسفات لما ظهرت في تاريخ بني آدم منها أو انقسمت في الجملة إلى قسمين، وتولد من القسمين القسم المركب. القسم الأول بني بمدرك العقل وهي الفلسفات العقلية القياسية، والقسم الثاني منها هي الفلسفات الإشراقية العرفانية المتعلقة بالنفس، بمعنى أن قسما من هؤلاء الفلاسفة هذا يقرأ ليس كتصحيح لنتيجته، ولكنه إحاطة بأن الباحثين السالفين عرفوا أن هذه الجادة وهذه الجادة هي الجوهر في الإنسان من جهة تحصيل المعارف وما يتعلق بها، فغلب على هؤلاء على القسم الأول غلب عليهم الفلسفة العقلية أو الفلسفة القياسية، وهؤلاء كثروا في متفلسفة اليونان وبخاصة بعد أرسطو طاليس الذي كتب علم المنطق، لأن الفلسفة قبله كانت مترددة في مثل هذا الفصل بين العقل والنفس، فأرسطو طاليس يعد من أخص من فصل بين هذين المدركين، ووضع ما عرف بعد ذلك بعلم المنطق الذي ترجم بعد ذلك في تاريخ المسلمين، واعتنى به جملة من المتكلمين وغير المتكلمين كابن حزم مثلا، فإنه ليس متكلما ولكنه عني بعلم المنطق وكتب فيه رسالة وأثنى فيه على أرسطو طاليس بوضعه لهذا العلم إلى آخره، كما في مقدمة كتاب أبي محمد بن حزم رحمه الله. وظهرت الفلسفة الإشراقية التي تتصل بالنفس ورياضتها وما إلى ذلك، وعن هذا تكون التصوف، فالتصوف تكون متأثرا بهذه الفلسفة في تاريخ المسلمين، وعلم الكلام المرتبط بالعقل تكون في تاريخ المسلمين مرتبطا أو متصلا بالفلسفة القياسية، ولذلك قيل إنه علم مولد من الفلسفة، وإن كان فيه مقدمات عقلية محضة ليست مقدمات فلسفية. الفلسفة ليست هي العقل، الدليل الفلسفي ليس هو الدليل العقلي، هذا خلط وأحيانا يقع في بعض الباحثين أحيانا. الفلسفة شيء وعلم الكلام شيء والعقل شيء مختلف. العقل خلق مدرك خلقه الله في الإنسان وقوة قابلة للإدراك إلى آخره، لكن الفلسفة معنى ونتائج بشرية، وكذلك علم الكلام معنى ونتائج بشرية ومسائل، ليست أدلة هي بذاتها، هي مسائل ونتائج. العقل لا، مدرك ويصنع المقدمات فقط لا ينتج المسائل، ولذلك لما كان العقل لا ينتج المسألة لا يصح أو يستحيل
يستحيل أن يكون العقل هاديا للإنسان، بمعنى هاديا يوصل إلى المعرفة الكاملة، لكنه موجب للمعرفة. إذا جاء خطاب الله سبحانه وتعالى، أو لما جاء خطاب الله، الآن البهائم تسمع، أليس كذلك؟ تسمع الأصوات الآدمية وتسمع الحركة، لكنها لا تميز بين الخير والشر والكلام الصادق والكلام الكاذب إلى آخره. لما نزل القرآن نزل هدى وبيانا، وخاطب عقول بني آدم، وخاطب نفوسهم وذكر لهم التشريعات وذكر لهم الخبر إلى آخره، فاستوعبوا هذا بهذه المدارك التي جعلها الله سبحانه وتعالى فيهم متفاضلة، وسيأتينا إن شاء الله في المقدمات التالية الحديث عن هذا التفاضل. إنما هنا حتى لا تتشتت العبارة، إذا نظرنا في تاريخ البحث وجدنا أن مدارس فلسفية اتجهت للعقل ومدارس اتجهت للنفس، غلب على النفس الفلسفات الهندية التي آلت إلى الخرافة المطلقة وإلى القول بتعدد الآلهة وما إلى ذلك، غلب على الرياضات وما إلى ذلك، الرياضات النفسية، وغلب على هؤلاء. لما جاء تاريخ المسلمين والترجمة وما إلى ذلك، وأسلم من أسلم من أصحاب الثقافات السابقة، وهؤلاء أسلموا لا شك، لكن تبقى الآثار الثقافية موجودة فيهم، كما أن العرب في جزيرتهم ما كان عندهم من الثقافات المنظمة قبل الإسلام، إنما عندهم عبادة الأصنام، من كان منهم عبد الأصنام أو من كان متدينا بدين الكتاب وعلى دين الكتاب الذي له قواعده ويختلف عن الفلسفات، باعتبار أن أصله من عند الله، وإن كان تأثر بهذه الفلسفات كمسائل التثليث عند النصارى وما إلى ذلك. لكن لم تكن جزيرة العرب في الجملة تطغى فيها الثقافات الفلسفية كما كانت في البلاد الأخرى التي فتحت في الخلافة الراشدة وما بعدها. وكما أن العرب لما أسلموا وكان أخص ما يقع في أحوالهم هي مسألة الإحساب والأنساب وما إلى ذلك، ترون أنه بعد إسلام بعضهم تظهر في بعض الأحوال هذه المادة، أليس كذلك؟ التي قال بها النبي في بعض الحال عليه الصلاة والسلام: دعوها فإنها منتنة. وقال: اثنتان في الناس وما بهم كفر: الطعن في النسب والنياحة على الميت، 4 في أمتي من أهل الجاهلية لا يتركونه. لأن هذا كان طاغيا في العرب بطبيعتهم وتاريخهم. أولئك لا، لم تكن هذه القضية الأولى عندهم، كانت أثر التصورات، ولهذا وجد تفاوت في الإسلام في الأحوال، ووجدت هذه القابلية لترجمة علم الكلام، لترجمة المنطق والفلسفات، وظهور ما يعرف بعلم الكلام وظهور التصوف. ولا يشكل على هذا أن التصوف سمي به أو تسمى به بعض من لا أثر له في هذا، لأن هذه التسمية إما أن تكون مجازفة من بعض الصوفية، ومن نسب إلى هذا ما سمى نفسه صوفيا، كتسميتهم للحسن البصري مثلا من الصوفية، فالحسن لم يكن ينتسب لهذا الاسم بتاتا. وقد يكون صاحب هذه الإضافة قد أقرها أو سمى نفسه بها لما كانوا متخففين مع هذا الاصطلاح. فليس كل تصوف يلزم أن يكون قد نقل عن قوم سالفين من الأمم، ولكن وجد في التصوف بعض الصور، وهو ما يعرف بالتصوف الغالي، كتصوف ابن عربي وابن سبعين ومن يلقب بالعفيف التلمساني وابن الفارض ونحو هؤلاء الذين عرفوا بأصحاب أو بالقول بوحدة الوجود، وهي نظرية إشراقية
فلسفية قديمة كانت موجودة قبل أرسطو وأمثاله، ولهذا ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله أن أرسطو له كلام في الرد على هذه النظرية، فهي نظرية معروفة، ولهذا لما بحثها الباحثون سواء كان ذلك بكلام ابن تيمية أو في كلام غيره، بل إلى الآن كثير من الباحثين المعاصرين من الغربيين غير المسلمين بحثوا نظرية وحدة الوجود وعرفوا تاريخها القديم وأنها ليست من صنع ابن عربي والحبيب التلمساني أو ما إلى ذلك، وإنما هي نظرية فلسفية عدل عليها هؤلاء في التاريخ الإسلامي بعض التعديل، ولذلك حتى هم فيها ليسوا على درجة واحدة. إذا نظرت لمن عرفوا بفلاسفة وصوفية أهل الاتحاد أو الحلول ليسوا درجة واحدة، وكثير منهم يرى أن كلامه فيها أو جملة من الصوفية يقولون فيها قولا لا يلاقي معاني منطبقة، لكن العبارة توهم بذلك. حتى بعض من عرفوا بمقتصدة الصوفية كأبي إسماعيل الأنصاري الهروي صاحب منازل السائرين، فإنه قال أبياتا فسرت عند بعض الصوفية بأنها قول بوحدة الوجود، ولكن من يعرف ما عليه أبو إسماعيل الأنصاري الهروي رحمه الله يعرف أنه ليس من القائلين بهذه الطريقة، فإن كلام الإنسان لا يصح تفسيره بسياق مقطوع، لا بد أن تعتبر فيه الحال. صحيح أن العبارات التي قالها فيها هذا الإشكال وهي قابلة للتفسير من حيث اللفظ المجرد، لما قال ما وحد الواحد بالواحد ما وحد الواحد بالواحد كل من وحده جاحد، توحيد من ينطق عن ذاته عالية أبطلها الواحد، توحيده إياه توحيد ونعت من ينعته لاحد. وهذه الجملة الأخيرة والبيت الأخير أشكل، كيف ونعت من ينعته لاحد؟ فصرفها بعض الغلاة من الصوفية وقالوا إن أبا إسماعيل يقول بقولهم في وحدة الوجود، ولهذا تعرفون كتابه ورسالته منازل السائرين شرحها غير واحد، شرحها ابن القيم فمال بها إلى مقاربة السنة والحديث وهدي السلف، واعتذر له وربما في بعض الجمل زاد في الاعتذار رحم الله الجميع. والمقصود الاعتذار العلمي، واما ما عند الله فالله بصير بعباده، لكن المقصود بالاعتذار العلمي. وشرح منازل السائرين بعض الصوفيه فمالوا بها حتى ان بعض شارحيها جعل ابا اسماعيل من يقول ايش؟ بوحده الوجود. بل بعض المعروفين بالقول بوحده الوجود والذين لهم تصريح بها وتنظيم لنظريتها تجد انه يرجع احيانا فيقول كلاما يدل على انه لا يقول بذلك، وتكون حاله مضطربه، ولكن تفصيل العبارات ليس كما قال ابو اسماعيل هي دلاله الفاظ محتمله، لا، التلمسان وابن الفارض لهم كلام بين في مساله وحده الوجود. ومع ذلك تجد انه يقول ولي من اتم الرؤيتين اشاره تنزه عن راي الحلول عقيدتي، فهو كانه لما كثر وخاصه انها سميت زندقه في جمله من تاريخ المسلمين ورفع امرها للسلطان باعتبار من يقول بزندقه وما الى ذلك، حصل فيها ضعف في هذه النظريه، وهي نظريه شر ولا شك ما هو معروف. الشاهد في ذلك ان هؤلاء الذين غلوا في النفس اغلقوا مقام العقل، ولهذا اضعفوا مقام التشريع في تعبدهم، وجعلوا العابد تنفك نفسه متعلقة بالله وينفك عن المادة وينفك عن الأمر والنهي. ولهذا كثر في كلام الصوفية بأن العابد حقا هو من لا يستحسن حسنة ولا يستقبح سيئة، حتى ليس عند الغلاة، حتى عند المتوسطين من الصوفية
يقررون مثل هذا، وأبو إسماعيل الهروي يقرر هذا تقريرا صريحا. وشبهتهم في هذا هم يقولون بأن النفس إذا تحركت لاستحسان الحسنة واستقباح السيئة نقص مقام الإخلاص، لأن الباعث يصير على الفعل أو على الترك كما هو استجابة لله وإخلاص له. هذا الباعث قالوا يزاحمه الاستحسان ويزاحمه الاستقباح، فتكون النفس تحركت استجابة لله ولكون المحل حسنا، أو تركت استجابة لله ولكون المحل أو المتروك سيء. فصار بعضهم لهذا الوهم وهذه الشبهة يقول بأن تحقيق العبودية ألا يستحسن حسنة ولا يستقبح سيئة. الشاهد هنا في أمر الملكة أن هذا الاتجاه العلمي القديم ثم الذي حصل في تاريخ المسلمين ونشأ بأثر هذا الاتجاه القديم ما عرف بالتصوف، وإن كان كما أشرت ليس جميع التصوف يجب أن يكون منقولا من تاريخ السابق، ولكن قدر منه منقول وقدر منه متأثر وقدر منه تعبد أو مبالغة في التعبد، ولكن سمي تصوفا فهو على الأقسام الثلاثة. وقد يسمى بالتصوف من هو أقرب ما يكون إلى طريقة أهل الحديث، ولهذا استعمل ابن تيمية رحمه الله وهذا من إنصافه مصطلح صوفية أهل الحديث، مع أنه لا يوجد هذا المصطلح في التاريخ منتظما، لكن أراد أن بعض الصوفية عندهم من الاستقامة والاتباع للسنة في الجملة، وإن كان الأحوال لا تخلو أو لا تكون على التمام في كل شيء، لكنه أراد أن الأحوال متفاضلة تفاضلا ومختلفة اختلافا كبيرا بين مدارسهم وبين غيرهم. ومثله في علم الكلام، وهناك الغلاة في علم الكلام وهناك المتقلدون لمادة منه ولكن ليسوا على درجة الغلاة كمدارس متكلمة الصوفية عفوا متكلمة الصفاتية. وهناك جملة من العلماء الفضلاء الفقهاء تأثروا بعلم الكلام ولكنهم لم يتقلدوه فضلا عن أن يكونوا غلاة فيه. هذه الأنواع جميعها موجودة. إذا تبين هذا بان لك أن العناية بتصحيح مدرك العقل وتزكية جوهر النفس هو أمر جاءت به الشريعة، كما جاءت الشريعة بحفظ الجوارح، وكما جاءت الشريعة بقول الله جل وعلا ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة في الحفظ لنفس البشرية، فكذلك حفظ العقل. وعلماء الشريعة فقهوا هذا المعنى. هذا ليس فقط معروفا عند أصحاب الفلسفات والنظريات وما إلى ذلك، حتى علماء الشريعة فقهوا ذلك، ولذلك اتفقوا على ما يعرف بالضروريات الخمس أو القواعد الضرورية الخمسة التي اتفقت عليها الشرائع، فجعلوا منها أو كما جعلوا فيها حفظ الدين وحفظ النفس جعلوا فيها حفظ العقل. العقل لا بد من حفظه وصيانته عن هذه المدارك. هذا يعلم به أن هذا الجوهر في النفس والمدرك في العقل هذا رتبته في الشريعة، ولهذا لا تجد في كتاب الله ذنبا للعقل مطلقا. قد يقول قائل إذا كان كذلك فهنا سؤال ظاهر في الورود، ولا سيما مع بعد النظر في هذه المسائل عند كثير من الناس، لماذا إذا ظل هؤلاء من الفلاسفة أو حتى من المتكلمين الذين جاءوا في تاريخ المسلمين لاتصالهم بالعقل أو الصوفية لاتصالهم بالنفس، نقول من يظن بأنهم إنما ظلوا لهذا الاتصال فهذا وهم. لماذا؟ لأن هذا الاتصال هو اتصال ضروري، فالعقل البشري به يميز الإنسان، وكما قلت في أول المقدمة هو مناط التكليف.
وكذلك النفس هي محل الأعمال القلبية وما إلى ذلك. ولكن هؤلاء ظلوا لما جعلوا للعقل من الصفة وجعلوا للنفس من الصفة على غير الصفة التي جعلها الله سبحانه وتعالى، بمعنى جعلوا العقل هو المعرف بالنور وهو الموجد للنور والمعرفة، وهذا هو الوهم الذي توهموه. فكما قيل العقل لا يمكن أن يتوصل به إلى معرفة بالله، وعن هذا بعث الله الرسول، لكن العقل هو القوة القابلة المبصرة للنور الإلهي. وفي المثال الحسي، وهذا المثل ضربه ابن تيمية رحمه الله في كلامه عن مسألة العقل والنقل، العقل بمثابة البصر في الحسيات، بمثابة البصر الذي يبصر به الإنسان. والعلم الإلهي ما نزل في القرآن وما جاء به الرسول وعلم الأنبياء ونبوات الأنبياء في الجملة، هذا بمثابة الأمثلة الحسية بمثابة النور. وهذا المثل الذي ضربه ابن تيمية رحمه الله ليس مثلا مبالغا في افتراضيته، لا، هو شاهده في كتاب الله. ألم يقل الله سبحانه وتعالى فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب. العمى البصري الحسي هذا لا علاقة له بالثواب والعقاب، لكن الذي ذكر في حال الكفار هو عمى القلب. إذن هناك عمى من نوع آخر، ولكن تعمى الأبصار التي في الصدور. وأن ما جاء من عند الله نور، هذا ليس مثلا بدعه ابن تيمية، هذا مسمى في كتاب الله، أليس كذلك؟ قال الله تعالى فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. شوف، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، النبي عليه الصلاة والسلام على جملة الإيمان، لكن الإيمان المنفي هنا ماذا؟ تفاصيل الشرائع، مع أن رسول الله عليه الصلاة والسلام وكذلك إخوانه من الأنبياء هم أكمل الناس عقلا وأزكاهم نفسا، ولم يكن هذا الكمال البشري في حالهم معرفا تمام المعرفة لهم بتفاصيل الإيمان. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. يقول ابن تيمية رحمه الله في تمام هذا المثل، يقول فهذه حال المكلفين، منهم من يكون بصره حديدا، ومنهم من يكون بصره فيه غشاوة، وهكذا كما هو في البصر الحسي. وكذلك النور، منهم من يكون النور عنده بينا، ومنهم من يكون دون ذلك عند درجات النور الحسي. وأنت إذا تصورت هذا المثل، فمن كان أعمى حسيا وهو في ظلام فهذه اجتمعت عليه الظلمات، أليس كذلك؟ وهؤلاء الذين طبع الله على قلوبهم، وهؤلاء الذين قال الله فيهم ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم. ومنهم من يكون استعداده حسنا وقصده إلى المعرفة وإلى الصدق صحيحا، ولكن لا يكون عنده من النور ما يبين له. ومنهم من يصله من النور مادة، ولهذا أزكى الناس في هذا النور هم العلماء، وكل من تحقق علمه بالله معرفة، وليس العلم هو جمع المسائل فقط أو الحفظ لفروع مسائل في أي علم من العلوم، هذه مادة منه، ولكن العلم فوق ذلك. ولهذا إذا صحت هذه المدارك صحة مناسبة وترقت ترقيا فاضلا ولقيت هذا النور الذي أنزله الله وهو القرآن وهدي النبي صلى الله عليه وسلم، حصل مقام الرتبة العالية بعد رتبة الأنبياء. ومن هنا جاءت الشريعة بمراتب، وصار أرفع الرتب بعد رتبة النبوة رتبة
الصديق، رتبة الصديق التي سميت بها مريم عليه السلام وسمي بها أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. ولهذا المعنى قال الحسن البصري: ما سبقه أبو بكر بكثرة صيام ولا صلاة. لماذا؟ لأن إيمانه بالله ومعرفته بالشريعة ومعرفته بمقاصدها وما إلى ذلك هي على درجة بالغة من التمام. ولهذا لا تجد حتى في فروع الشريعة لا تجد فتوى شاذة لأبي بكر، ولا فتوى تخالف مقصدا أو فتوى تخالف دليلا. رجح كبار الأئمة فتاوى تخالف رجح كبار الأئمة بعض الرأي الذي خالف رأي لفلان وفلان من الصحابة الذين بعد رتبة أبي بكر رضي الله عنهم جميعا. لكن تجد أن للصديق من الإمامة والفقه في الدين فضلا عن العبودية الخالصة لله إلى غير ذلك. لماذا؟ لأن مدرك العقل عنده والنفس قد لقيت النور لقاء مناسبا، فحصل هذا وقع هذا النور على هذا المحل المناسب. ليس في نفسه تعلق بغير الله سبحانه وتعالى، تحقيقه للإخلاص، تحقيقه لمحبة الله، موازنته بين المحبة والخوف والرجاء إلى غير ذلك من فقه العبودية الذي أصله توفيق من عند الله سبحانه وتعالى. إذن جملة هذه المقدمة وخلاصتها أن الملكة هي اختصاص في مدرك العقل والنفس، بمعنى درجة، وليست هي عموم اسم العقل أو اسم النفس، وإنما اختصاص وترتيب في هذا المدرك وفي هذا الجوهر. ولذلك ينبغي للإنسان أن يعنى بتصحيح مداركه لئلا تنطلب قيسته. ولهذا حتى الفقهاء ليس فقط علماء المنطق الذين قسموا القياس إلى جملة متعددة فقالوا القياس الشرطي المتصل، القياس الشرطي المنفصل، القياس الحملي، قياس الخلف، قياس الأولى. لا، حتى علماء الشريعة كما تعرفون في علم أصول الفقه جعلوا من جملة الأدلة على رأي الجمهور أو من جملة طرق الاستدلال على رأي بعضهم ما يعرف بدليل القياس، سواء قدرناه دليلا على رأي جمهورهم أو قدرناه طريق استدلال على رأي آخرين من المصولين الذين لا يرون القياس دليلا. وتجد أن علماء الأحناف وهم أوسع المذاهب عناية بفروع الشريعة يردون أو يقيدون بعبارة أصدق يقيدون بعض الآثار أو بعض الأحكام المولدة من الآثار تارة بأن هذا على خلاف القياس، وكما يترك صاحب الحديث بعض الرواية لإعلان فيها فلا يوجد بها حكما. تجد أن الأحناف لهم عناية بمسألة موافقة القياس ومخالفة القياس. ومن لم يستوعب هذه المقدمات العلمية والمنطق العلمي الدقيق للعلم وقانونه ولفقه الشريعة ونظامه يرد ردا باردا: القياس لا يقابل الأثر وهذا قياس فاسد الاعتبار. لهم لا يقصدون بأن القياس بمعنى الاجتهاد البشري، أن القياس لا، مركب من الاجتهاد، مركب من الاجتهاد ولا بد، وليس نقلا محضا للحكم. ليس هنالك تطابق مطلق في الأحكام، ولهذا ما يقع من التطابق المطلق في تسميته قياس التطابق. الشاهد هنا أن الأحناف لا يقصدون أنهم بالاجتهاد يعطلون النصوص حتى يقال هذا قياس فاسد الاعتبار لأنه في مقابل نص وغير ذلك. لكن هم أرادوا معنى في كليته صحيح. قد تكون بعض الفروع يراجع فيها الأحناف كما يراجع بعض أهل الحديث، أو كما تراجع الأحناف والفقهاء مع أهل الحديث في المسائل. هذا أمر معروف، ليس كل ما يعلل به الأحناف الفروع بأنه خلاف القياس يجب أن يكون تحليله صحيحا. إنما
المعنى الكلي صحيح، لأن الشريعة نظامها واحد، فلولا هذا النظام ما وجد دليل القياس. لولا هذا النظام لما صح لما صح دليل القياس أصلا. لولا هذا، ولذلك كما تعرفون من أركان القياس ما يعرف بالعلة، وهي الوصف الجامع الذي يجعل نظام الشريعة متتاليا في أحكامه. المقصود هنا أن هذا المعنى باختصاص الملكة بالعقل وبالنفس توجد عند الإنسان تصورا. قد يقول قائل ألا تختص فقط بالعقل الملكة؟ نقول لا، هي لا تختص بالعقل، هي الملكة مرتبطة حتى يقع أو يحصل الإنسان على الرتبة الصحيحة ويترقى إلى الرتبة الفاضلة. الترقي هذا طبعا الفلاسفة قالوا في كلمة مجازفة، ليس هنالك لزوم لذكرها، لكن أصل المنطق هذا مسألة الترقي في الدرجات. أصل المنطق هذا صحيح، ولذلك حتى في كتاب الله يسمى وسابقوا إلى مغفرة، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات، ومنهم سابق بالخيرات. المسارعة والمسابقة وذكر الدرجات هذا أمر مسمى في القرآن، وحتى الصفات تجدون سمي صفة الصديق وصفة الملهم، وسمي صفة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات إلى آخره، التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون. هذه الدرجات من الترقي في الأعمال ومقامات العلم ومقامات العبودية. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا، ولكن كان حنيفا مسلما. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه. هذا الترقي في الأعمال، فهذا الترقي يحتاج إلى هذين المقامين. ولذلك حتى العقل والنفس، لأنه كما قلت ما يتعلق بالمعرفة مرتبطة بالعقل، وما يتعلق بالأعمال القلبية مرتبطة بالنفس، وإن كان هذا الارتباط ليس انفكاكا بل بينهما اتصال وتلازم. فإن المحبة لا بد من تعريفها حتى تقع في النفس، لا بد من تعريفها واستمداد معرفتها من كلام الله ورسوله عليه الصلاة والسلام. هذا في الإيمان، أليس كذلك؟ هذا في الإيمان التصديق والأعمال القلبية كما سماها أهل العلم. ولكن حتى في التشريع، حتى في فروع التشريع، مقاصد الشريعة مرتبطة بتحقيق الاستعداد الصحيح لجوهر النفس ولملكة العقل. ولهذا الذي لديه عقل متين ولكن حاله من حيث النفس ليست كذلك، لا يكون فقهه بنفس الدرجة من الانتظار. وأنت ترى أن موسى عليه الصلاة والسلام لما ابتلاه الله بما ابتلاه به وأمره أن يأتي مجمع البحرين ولقي الخضر عليهما السلام، وإن كان موسى بإجماع العلماء أفضل من الخضر، وما قال بتفضيل الخضر أحد من أهل العلم المعتبرين إلا من ولاة الصوفية، وإلا فالخضر ليس نبيا، وموسى عليه الصلاة والسلام من الرسل ومن أولي العزم من الرسل. إنما الله جل وعلا لما ذكر عبده الخضر ماذا قال؟ قال فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا. الرحمة متعلقة بجوهر النفس، وعلمناه من لدنا علما. هذا معرفة مرتبطة بإيش؟ بمدرك العقل، ولكنها ليست من إنشاء العقل. وهذه المجازفة التي وقع فيها المتكلمون وقبلهم الفلاسفة أنهم جعلوا العقل منتجا للمعرفة. لا، العقل ليس منتجا للمعرفة، ولكنه المحل إيش؟ المحل القابل لإدراكها، المحل القابل لإدراكها. إنما المعرفة هي من عند الله سبحانه وتعالى. المعرفة تتلقى من كتاب الله ومن سنة رسوله ومن كتب الأنبياء والرسل وهديهم الذي بعثهم الله به. ولكن الله ميز الإنسان بالعقل والنفس
يقع به هذا التحقيق. هذه جملة المقدمة الأولى. المقدمة الثانية ونختم بها هذا المجلس، نستوعب بها إن شاء الله هذا المجلس، وتكون بقية المقدمات في مجلس العصر بمشيئة الله تعالى. المقدمة الثانية إذن عرفنا الملكة ما المقصود بها وما محلها وما أثر كل محل، وعرفنا أنه لا يصح أن يطغى أحد المحلين على الآخر وما إلى ذلك، وهذا واسع لو استغرق بالشريعة واسع. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام هو أزكى الخلق رحمة وعدلا وبرا في كل هذه المدارك، وعن هذا قال إنما يرحم الله من عباده الرحماء وما إلى ذلك. المقدمة الثانية تتعلق بعلاقة الملكة بالعلم، وسترون إن شاء الله أن حتى نستنتظر طريقة التفكير بناء المقدمة. المقدمة الثالثة هي عن علاقة الملكة بعلم الأصول. إذن عندنا المقدمة الأولى الملكة من حيث هي مجردة، المقدمة الثانية علاقة الملكة بالعلوم سواء علم أصول الفقه أو جملة العلوم، المقدمة الثالثة علاقة الملكة بعلم أصول الفقه، المقدمة الرابعة كيفية تحقيق الملكة العلمية في علم الأصول. وإن أمن الوقت في مقدمات في الخاطر، وهي معاني ليست منقولة وليست محدثة، يعني ما يذكر ليس منقولا في الحقيقة وليس محدثا، أشبه ما يكون بما وإن كان بين حالنا وحال ذلك العالم الجليل مفازة بعيدة، ولكن من حيث القانون فقط وليس من حيث الدرجة. لما سئل ابن قتيبة رحمه الله عما كتبه في الأدب والأسلوب الذي عرف به وبين ذلك، وقيل له أهذا قول من عندك قلته أم هو من قول السالفين؟ يعني هذا من كلام السالفين ولكن ما وقف الواقف عليه فنقلته، أو هو من إنشائك؟ فأجاب جوابا ذكيا فقال هو قول السالفين، غاب ثم فاض، فليس هو إياه وليس هو غيره. وهذا من إنصافه رحمه الله، يقول هو قول السالفين، يعني هذا قراءة في كلام الأدباء والشعراء والخطباء والعلوم وما إلى ذلك، غاب أي في عقله ومداركه ثم فاض في لسانه، فليس هو إياه، ليس هو نفس النقل وليس هو غيره. وهذا مضطرد في جميع العلوم وخاصة في العلوم أو في العلماء الذين لا يعتمدون على النقل. مثلا إذا جئت لابن تيمية رحمه الله لا تقول إنه نقل هذا، ولكن اتصال أو سعة اتصال ابن تيمية رحمه الله أو ابن حزم أو بعض العلماء بالمعارف والعلوم أوجد عنده هذه المدارك الواسعة المتنوعة. على كل حال المقدمة الثانية علاقة الملكة بالعلوم. الملكة لما قيل في المقدمة الأولى بأنها اختصاص عن جملة العقل أو في جملة العقل والنفس، اختصاص في جملة العقل والنفس واستعداد خاص بهذه الجملة، فإن اتصالها بالعلوم يعد اتصالا ضروريا. هذا من حيث الجملة، أن اتصالها بالعلوم يعد اتصالا ضروريا. والذي يهمنا هنا هي علوم الشريعة وعلوم اللغة المتصلة بعلوم الشريعة، وإلا العلوم الأخرى لها نفس العلاقة وتزيد وتتعلق بعلوم الشريعة وعلوم اللغة. نقول اتصال الملكة بها اتصالا ضروريا، وهذا أمر أشبه ما يكون بالبدهي، أن هنالك اتصال بين الملكة وبين العلم نفسه من حيث هو مسائل ونظام أي علم. هذا من
الجمع إلى إيش؟ إلى الفقه، هذا ليس ضروريا. وقد يكون بعض الناس، هذا وجد في التاريخ وإلى عصر قريب، يعرف جمعا كمتن من المتون ولكنه مستوعب له في المدرك الفقهي، فهو أقرب من بعض الذين يقلبون الخلاف أحيانا، لبعض العلماء الذين هم على مذهب واحد كمذهب الإمام أحمد أو أبي حنيفة أو مالك إلى آخره، فتجد أنه يرد كثيرا إلى ذلك المتن وينقل عنه ويسمي الأحكام، وحتى الفتوى ربما بالإشارة إليه لا يدل على أنه صاحب جمع، قد يكون صاحب إيش؟ فقه، ولكنه بنى فقهه على هذا الجمع وصار يفتي بأجزاء مسائله أو فروعه أو أسماء مسائله. فهذا من الوهميات في هذا العصر اللي جعلت بعض طلاب العلم يعرض عن ضبط المتون الفقهية ويدخل في تسمية الخلاف والآراء ويظن أنه انتقل ضرورة. هذا ليس انتقال ضروري. نعم قد يكون صاحب هذا دخل في دائرة التبقى الحقيقية، هذا صحيح، والمقصود هو الدخول الحقيقي والدخول الجزئي، هذا أصلا ضروري في الفقه، ضروري في الفقه لأنه جزء من الإدراك الضروري للمسائل، بل يوجد حتى للعوام فضلا عن طالب العلم. لا يعني أن صاحب الجمع ليس عنده فقه، هذا يستحيل أن هنالك صاحب جمع مطلق وصاحب فقه مطلق، لا يوجد هذا فرض يفرضه الذهن لا وجود له في الخارج. إنما الترقي في علم الفقه هذا مطلب لطالب العلم، كما قلت له أوجهه وله طرائقه التي يمكن أن يستعان بها، ولكن العلوم على هذين القسمين. الملكة نفسها لا بد أن يكون بأشياء، وإلا ما تعلم الشيء بالأخير سيكون نظما وربما شعرا، لكنه شعر لصيق بالشيء كلصيق النسب بالنسب. الشخص الذي يوصل نسبه وما إلى ذلك، لكن الشعر في أصله هو انطباع وملكة ذاتية. صحيح أن الأحوال تؤثر عليها وما إلى ذلك، لكنها هي ملكة. أحيانا هذه الملكة تغيب لوجود مزاح أقوى منها فلا تكتشف أو لا تفعل ولا تطبق. لذلك لما جاء الإسلام خاصة في صدر الإسلام تعرفون حتى أن الباحثين المعاصرين من العلماء على أقوال الإسلام ويقع الشرع لا وليس، لكن لما جاء العرب النور الذي من عند الله والقرآن في علمه وبلاغته ونوره وبيانه وتشريعاته، تأخر مقام ايش؟ تأخر مقام الشرع كنتيجة منطقية. الإنسان عايش في بيت صغير وعليه مشاكل من السيول والحكم، ثم انتقل إلى قصر. ما يقال هذا منطقي، هذا طبيعي، ولذلك وجد الشرع. ولما ضرب العلم عن عصر النبوة وعصر الخلافة الراشدة الدولة الأموية، ليس كعصر الخلافة الراشدة العلم الشرعي، ليس كذلك، بدأ الشرع يقوى، أليس كذلك؟ بدأ الشرع يقوى مما هو في عصر الخلافة الراشدة، لا لأن الخلافة الراشدين كانوا يقولون الشرع، ولكن هذه استجابة منطقية وغربية ليست على وفق القياس السنة. إنما ضرب المثال بالشرع باعتباره انتباعا مجردا. ولذلك الآن إذا بحثتم ونظرتم في الشرع قالوا إن أقواه هو شرع الجاهلية، أليس كذلك؟ قد يقول قائل لا، أنا عندي وجهة نظر مما يقول بعض أصحاب الشرع الطيب المتنبه، وهو يقول الطيب أقوى من الشرع المتنبه. كبار الجاهلية ليس كل الجاهلية، لكن المقصود كلمة كبار الجاهلية تصنع المعنى. هنا لو أخذ من شرع الطيب المعرفة العلمية اللي فيه لنزل مستوى أشباه النزول، يعني بالنسبة لمثل أقوى من طيب طبع شاعر لا شك، لكن المقصود أن الشاعر بالطيب من جماله وأثرها إيش؟ المعرفة التي فيه، أليس كذلك؟ في علم، في معرفة، في ثقافة،
لكن لما تأتي لسبيل الشعارات الجاهلية وعبيد الشعارات الجاهلية لم يقيس ولقصائده سواء مثلا المعلقة أو قصائد أخرى مثل القصيدة الأخيرة مثلا سماء تشوق على مكان أبصاره، تجد أن هذه المعلقة وهذه القصيدة وغيرها من القصائد التي ما فيها تبع مش فيها معلومات إلا بعض معلومات عالمة، يعني مرور ببيشة وقد كانت من الأعراض بدون بيشة ودون الموبايل معلومات كاملة ذكرت اسم جبل اسم قرية أو ذكرت نخل المكان أو المزرعات الداخل المياه وين الصفر لا يجري المشروع سواء جبار أذين فروعه ومالين ألوان من المصير أخرى حمته بن الرداء من آل يابن بأسيابهم حتى أقروا أوضروا وأرى من الرداء وأتم زهره وأكرمه حتى إذا ما تعصب أحاطت به جيلان من قطعه تردد في العين حتى تعين هكذا هذا التسبيح هل في ثقافة وثقافة من عمل الثقافة القصدها فيه معلومات يعني دقيقة له يصف نخل أليس ذلك؟ مثل المعلقة يذكر صيده ومناقته يصف نخل كيف الأخير يوجد الآن من النقطة وأجمل منها أليس ذلك؟ ويوجد من الخير أجمل من الخير الذي ركبه الرجل اسم مسار الشعب أو إلى هذا كما قيل أنقرة لما قالوا ما جولت خيري ولكن تذكرت مرابطها في برابيس وميسرة ما يصف مهما وصف لكن الأدوات بسيطة ليس ذلك ما عنده معاني ومعلومات أبدأ بها لا يعرفها الناس ويصف ناقة أو يصف نعاما أو يصف غزالا أو يصف مسلما إلى آخره ومع ذلك وصل إلى هذه الدرجة التي جعلت فيها معلقته من المعلقات والمعلقات إلى آخره مثله في الشعراء الآخرين ولذلك حتى امرؤ القيس على رغبته الذي كما تعرفون انتظر علماء الشعر الذين يجعلونه هو الأول الشعراء الذين أخبروا شعرهم قليلا إذا جئت إلى شعر زهير بن سلمان من أكثر ما رفع الشعر معلقة زهير ما فيها من من الحكمة حتى في شعر الحكمة شو القيس وأقل والحكمة في الشعر فقاعد شعر على الوصف وعلى الافتراضات المبالغ فيها في شخصيته عليها فتى لم تحمل الأرض مثله يعني نفسه يسمى قدره يقول عليها فتى لم تحمل الأرض مثله أبر بميثاق وأوفر أصلا ولما شاف المتجه إلى استنتج بالروم وهو في أصله له اتصال بقبائل كلها وغير ذلك قال ولو شاء كان الغزو من أرض حمير ولكنه عمدا إلى الروم أنفع يعني أراد ما يكسر مكانته لماذا أنتم درارة الروم وإني كنت أستطيع أن أستنتج بقبائل كلها ولو شاء يعني اختيار ودائما يركز على هذا بشخصيته انه لا يفعل الشيء ايش؟ الضرار ولو شاء كان شوف انت الصيد لما ذكر الصيد وقال ايش؟ وقد وذلك انه كان كل صباح لابد ان يصيد معناه يصيد ايش؟ بحاجه كان ما يقدر يخليها بد معناه انه هو قوته وهو ضرورته وقد اقتدي في احتمال وقرار شخصي الشاهد اسم فكره الانطباع ان هذه الدرجه العاليه من الشباب استطاع ان يصل بهذا الانطباع الذي اعطاه الله اياه وملكه من الله سبحانه وتعالى استطاع بكلام بسيط ما في كلام ثقافه كما قلت ولا حتى حكمه الزهير قليلا الحكمه بشكل ومع ذلك استطاع أن يصل إلى هذه الدرجة التي أقر له
العلوم على قسمين، علوم يغلب عليها الفقه وعلوم يغلب عليها الجمع. والعلوم التي يغلب عليها الفقه متصلة بالجمع، والعلوم التي يغلب عليها الجمع متصلة بالفقه، ولكن المقصود من حيث العلم. وإذا جينا مثلا إلى علم الفقه الشريعة، علم الفقه يغلب عليه أنه القسم الأول، ولهذا سمي الفقه عند العلماء إنه فهم، وإن كان يقع لبعض الناس جمعا، نجد أنه حافظ لبعض متون الفقه أو جامع لجملة من مسائل الفقه وآراء الفقهاء وما إلى ذلك. قد يقول قائل: وما النتيجة من هذا التقسيم؟ النتيجة من هذا التقسيم أن طالب العلم في بناء الملكة يترقى من علم الجمع إلى علم الفقه والانطباع. فمثلا بعض الناس تجده في الفقه يحفظ متن فقهيا، هذا غلب عليه أنه إيش؟ حول الفقه من علم قائم على الإدراك إلى علم الجمع، وهذه درجة في حد ذاتها درجة حسنة، يعني أحسن من عدمها، لكن ينبغي أن يترقى عن ذلك. هنا نجي أو نأتي إلى الترقي. البعض يظن أن الذي هو في علم الجمع في علم الفقه مثلا هو الذي يحفظ متنا، أما الشخص الذي يذكر الأقوال الفقهية واستدل الحنابلة بكذا واستدل الشافعية بكذا وأجيب عن دليل بكذا، فقد انتقل بهذه الطريقة من الجمع إلى إيش؟ إلى القسم الأول في علم الفقه. هذا ليس ضروريا، لا أقول إنه لا يكون، لكن ليس ضروريا، بمعنى قد يكون الإنسان متوهما أنه في محل الفقه وهو في محل الجمع، وإن كان يذكر الخلاف. لماذا نقول هذا؟ لأنه كما حفظت الفرع الفقهي على مذهب واحد، فقد حفظت الفرع الفقهي على إيش؟ 4 مذاهب. كما حفظت دليلا واحدا حفظت 5 دليلات، فهذا لا يزال غالب عليه الجمع. الذي يحصل بطالب العلم أن يعنى بالجمع، لأنه مفتاح للفقه. الجمع في الفقه بعلم الفقه مفتاح لتحقيق الفقه، ولكن يعنى بتحقيق الفقه وضبط الفقه على مدارك التفقه، وهذا هو موجود في كل علم بحسب الفقه له نظام، ولكن بالأخص نظام في سعة العلم بالعلوم المرتبطة بالفقه، بمعنى لا تقع العلم الفقه وحده. الأصل أن علم الفقه يتأثر بجملة علم الشريعة، أليس كذلك؟ بجملة علم الشريعة، لكن على أقل الحال العلوم ال5 التي ارتبطت به، التي هو 5، اللي هو علم الفقه، علم أصول الفقه، علم القواعد الفقهية، علم مقاصد الشريعة، علم التخريج الفقهي، لتدخل كدخول حقيقي في دائرة التفقه الحقيقية، لا بد أن يكون لك اتصال بهذه العلوم ال5، لأن علم الفقه يكون فقها ليس جمعا، لا بد أن صاحبه يكون إيش؟ عارفا بعلم المقاصد بقدر مناسب. يعني يفترض علم كامل، لأن أصلا ما في شيء اسمه علم كامل مثل هذا. كم يكفي من علم الأصول نصف؟ ما في أصلا نصف، في بداية وما في نهاية. وفي نهاية من حيث المنطق البشري، كل شيء له نهايته في العلوم، لكن لست أمام عدد عندما 50 مسألة من 100 بقي النصف. لا، علم المقاصد يترقى مع الإنسان. ولهذا الشافعي مثلا المالك في أوائل عمره ليس كهو في وسط عمره، ليس هو بعد النظر الفقهي أو التجارب العلمية أو الرحلات العلمية تؤثر أسباب كثيرة. الشاهد أن البعض يتوهم في الفقه مثلا أنه إذا حفظ الأقوال الفقهية والمناقشات بين المذاهب أنه انتقل من الجمع إلى إيش؟ إلى الفقه. هذا ليس ضروريا، وقد يكون بعض الناس هذا وجد في التاريخ وإلى عصر قريب يعرف جمعا كمثل من المتون، ولكنه مستوعب له بالبلاغة الفقهية،
الذين يقلبون الخلاف بها بعض العلماء الذين هم على مذهب واحد كمذهب الإمام أحمد وأبي حنيفة أو مالك إلى آخره، فتجد أنه يرد كثيرا إلى ذلك المتن وينقل عنه ويسمي الأحكام وحتى الفتوى ربما بالإشارة إليه، لا يدل على أنه صاحب جمع، قد يكون صاحب ايش؟ فقه، ولكنه بنى فتوى على هذا الجمع وصار يفتي بأجزاء مسائله أو فروعه وأسماء مسائله. فهذا من الوهميات في هذا العصر اللي جعلت بعض طلاب العلم يعرض عن ضبط المتون الفقهية ويدخل في تسمية الخلاف والآراء ويظن أنه انتقل ضرورة. هذا ليس انتقال ضروري. نعم قد يكون صاحب هذا دخل في دائرة التبطل العقيدية، هذا صحيح، والمقصود هو الدخول الحقيقي والدخول الجزئي، هذا أصلا ضروري في الفقه، ضروري في الفقه لأنه جزء من الإدراك الضروري للمسائل بل يوجد حتى للعوام فضلا عن طالب العلم. لا يعني أن صاحب الجمع ليس عنده فقه، هذا يستحيل أن هنالك صاحب جمع مطلق وصاحب فقه مطلق، لا يوجد. هذا فرض يفرضه الليل لا وجود له في الخارج. إنما الترقي في علم الفقه هذا مطلب لطالب العلم، كما قلت له وجوهه وله طرائقه التي يمكن الاستعانة بها، ولكن العلوم على هذه القسم. الملكة نفسها إذا غابت قد يكون قائل ما دام الآن القسم الأول أشرف، ليس ذلك؟ القسم الأول أشرف، نقول لغياب الملكة أو غياب التوجيه العلمي يغلب على البعض القسم الثاني. فمثلا علم النحو قد تجد إنسانا حافظا لألفية ابن مالك ويعرف لك التعاريف النحوية، الحال ما هو والتمييز ما هو والمفعول والمضارع ما هو وكان وأخواتها وعملها وكان وإن وأخواتها وعملها، يعني يحفظ لك هذا، لكنه إذا تكلم وكتب لا يتقن، لأنه حول علم النحو إلى علم ايش؟ جمعي، غلب عليه جانب الجمع. وهكذا في بعض العلوم ما تقبل التأويل، بعض العلوم تستجيب للتأويل، العلم النحوي يستجيب، وتجد الواحد يأخذ الألفية فيرى نفسه نحويا مثلا ويتوهم. بعض العلوم كما قلت ما عندها استجابة قوية، خاصة مثلا في بعض العلوم الابتدائية الفخمة مثل قلت الشعر ما يعطيك هذه الاستجابة، ولذلك بالأخير إذا حفظت شعرا ستنسبه إلى قائله، أليس كذلك؟ لكن بعض العلوم تعطي مجالا لهذه الاستجابة. المقصود هنا في هذه المقدمة أن طالب العلم يقصد إلى الترقي من تغليب حال الجمع في علوم الشريعة إلى حال إيش؟ الفقه فيها، وهي الدرجة التي أثنت عليها الشريعة. من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، هذا ليس في علم الفقه، علم الفقه في علم التفسير، في علم الأصول، في حتى في اللغة التي تفهم بها الشريعة. يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، هذا هو الترقي بالملكة، هو حامل فقه إلى من هو أفضل منه. ومما يصدق لك هذا أو يدلك على هذا ما جاء في حديث أبي موسى الصحيح وغيره، مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم ايش؟ كمثل غيث. المثال الأول الذي ذكرناه عن ابن تيمية وشواهده في القرآن ذكرنا النور والبصر، أليس كذلك؟ هذا مثل أصل القرآن. هذا المثل الآخر السنة كمثل غيث أصاب أرضا، الذي هل دخل أرض واحدة؟ الغيث واحد، القرآن واحد، الكتاب واحد، والسنة سنة واحدة، لكن المكلف مثل تنوع الأعراض، مثل تنوع الأعراض. هذا هو مسألة الملكة والاستعجال، سواء ملكة المدارك ولا ملكة التزكية ولا ملكة التزكية لنفس الشيء. وخير هذه الأرض هي التي ينتفع بها الناس، وهي التي تحمل الخير والفقه والعلم إلى آخره، وهذا معنى مستطيل الحال وطويل الشان
للحديث عنه، ولكن المقصود من هذه المقدمة قد اتضح وهي أن العلوم على هذين القسمين، وإن كان بين كل قسم والآخر اتصال، بعض العلوم تميل إلى الأول وبعضها تميل إلى الثاني، ولذلك كلما كان العلم من القسم الأول أكثر تمحضا كثر الخلاف. ولذلك حتى في نظرية الاجتهاد جعل المجتهد المطلق ليس ذلك، لأن المجتهد المطلق لابد أن يكون من أصحاب القسم الأول اللي وصلوا معه لدرجة الفقه إلى درجة الاتباع، وأصبح الفقه في الشريعة عنده اتباع، وأصبح معرفة بمقاصد الشريعة وعلاقاتها ومقاصدها، لأن هذه القواعد والمقاصد الذي لا يصل إلى يكون عنده فقه حسب الشريعة قد يتوهم تماما القواعد، مثل توهم أصحاب علم الكلام التمام بين العقل والنقل. البعض في فروع الشريعة يأتي قاعدة التيسير ومشقة التيسير ورفع الحرج، وقواعد أخرى اللي هي قواعد تؤكد العزم في الشريعة. في قواعد تؤكد العزم في الشريعة، ولد منها بعض الفقهاء قواعد متوسطة ليست قواعد كلية، الذي يجتمع البيع والحاضر والدم الحاضر، هذا متجه إلى قواعد العزم ليس ذلك، وإذا ليس قاعدة كلية قوله يجتمع البيع. إنما الشاهد أن الفقهاء يصير عندهم هذا البصر الذي هو اتباع، كحال الإمام مالك في الفتاوى والإمام أحمد والإمام أبي حنيفة في الفقه وما إلى ذلك، الذين أصابهم نور الشريعة على حال واجتماع وصاروا فقهاء وطبعوا على هذا الفقه الذي وفقهم الله له وأعطاهم ملكته، وبذلوا السبب والاكتساب، لا بد من السبب والاكتساب فيه، ومن دونهم يكون دون ذلك. وبالله التوفيق، فهذا ونستغفر الله.